هنا يوجد نهر. هنا يوجد نهر، يعني إذا نشوف هكذا يصير من يميننا، هكذا يوجد نهر. يعرف كل؟ نعم. هذه شحلة، قرية كفار. هكذا إذا نلاحق هذه القرية، من يميننا نهر وأمامنا قرية كفار، يوجد بيننا وبينهم مسافة حقل، هنا حقل كبير، تعرفون؟ حاوي زراعة. نعم. فنحن راح نمشي بالنهر، ننزل على النهر ونمشي بالنهر هكذا، ونهر يوجد هنا هكذا. هنا جسر كفار. راح نمشي بالنهر هكذا ونطب على القرية، يعني كيف أقول لكم، مو من أمام ومو من خلف، يعني شو هكذا. بالوسط. من صفحة. بالوسط. من صفحة، يعني راح تفهمون. اخونا ابو يوسف هو الذي اول يطب من صفحة، من نطب سريتين، راح يكونون الان سريتين، سرية ابو يوسف اخونا، وسرية اخونا عبد المالك. عبد المالك. الان راح تفرزون، نحن نروح راح تفرزون بين السريتين. سرية الذي يفوت ويا عبد المالك، عبد المالك لازم من يفوت من هذا الطرف يمشط هكذا إلى اليمين. نعم، شوي شوي امام وشوي يمين. هنا مدرسة، ما تنسون، ها؟ هنا تقريبا هنا مدرسة، هنا مدرسة. واخونا جماعة ابو يوسف راح يتحركون فقط امام الى اتجاه هذه المدرسة. وراء المدرسة يوجد تجمعات كفار كبيرة وقواتهم كبيرة، فسرية ابو يوسف بس مخصصة لهذه القوة. راح يروح الى مدرسة، يتمكن من مدرسة ويتمكن من قوتهم هنا.